الدراري، عندنا سؤال شائع كيخطئوا فيه التلاميذ في l'examen ديال ال maths، SVT و PC. تعال نوريك التصحيح ديالو. تيجيو دير كيعطوك montrer que ان a moins b على c moins b كتساوي i. تيقول لك déduire la nature du triangle ABC. حنا ما عندناش الغرض بالسؤال الاول، حنا كنهضروا على الثاني. الا بغينا نجاوبوا على الثاني، غالبية التلاميذ كيكونوا حافظين بما ان a moins b على c moins b تساوي i، donc غنستنتجوا بان المثلث ABC بانه rectangle isocèle، وهذا خطا. التصحيح ديالو، تنجي الثاني، تندخل الموديل على الطرف الاول والطرف الثاني. الموديل تيحول ليا a moins b الى la distance AB، تيحول ليا c moins b الى la distance BC، وال module ديال i هو واحد. كنضرب BC هنا، كتولي AB كتساوي BC. احنا حصلنا على المثلث isocèle. كندخل ال argument كذلك على الطرفين. دابا ندخل ال argument هنا. ال argument ديال a moins b على c moins b تساوي ال argument ديال i. ال argument في العقديات هو تعبير عن زاويه. كيفاش كنردوه زاويه؟ كنقراو من الاسفل BC BA، اذا الزاوية اللي كتكرر في B. وال argument ديال i كتساوي pi على جوج، دائما ال argument ديال pi على جوج، اذا زاوية قائمه. donc المثلث ABC قائم الزاوية في B، وبالتالي كنستنتجوا ان ABC isocèle et rectangle في النقطة اللي تتعاود هنا اللي هي B. الا بغيتو ديري تصحيح ديال بعض الاسئلة ديال l'examen، شارك معنا على الصفحه.